الشرف يا منبري، الله. يا منبري كل ما دعوني المؤمنين، ما بطلعك إلا بدر عالي الجبين. الله. يا منبري كل ما دعوني المؤمنين، ما بطلعك إلا بدر عالي الجبين. من عهد بيي والجدود الأولين، أعطيناك هيبة ومرجلي ورقة وحنين. ومش بس شعار المعنا الملهمين، حتى الأسود الرابطة بقلب العرين، إن كانت بقوة ثابتة مثل الجبال بترجف قصب من ابن زين العابدين. ترجف قصب من ابن زين العابدين، ترجف قصب من ابن زين العابدين. من عهد بيي والجدود الأولين أعطيناك هيبة ومرجلي ورقة وحنين، ومش بس شعار المعنا الملهمين، حتى الأسود الرابطة بقلب العرين، إن كانت بقوة ثابتة مثل الجبال بترجف قصب من ابن زين العابدين. ترجف قصب من ابن زين العابدين، ترجف قصب من ابن زين العابدين. كنا سوا يا زين عين بجنب عين، مثل ما كان الحسن جنب الحسين. أيوه. واليوم مطرح ما نديم بشوف وين بفكر انا وياك رح نرجع اثنين. يا ابن زين الكان بيك رمح زين، رجفتني مش بس رجفي رجفتين، رجفة قلق عزين لو شفته مريض، ورجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. رجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. رجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. يا ابن زين الكان بيك رمح زين، رجفتني مش بس رجفي رجفتين، الله. رجفة قلق عزيني لو شفته مريض، ورجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. رجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. رجفة فزع انك ما تطلع مثل زين. رجفة قلق عزين عالبي الكريم، هيدا وفا روح الشعور من الصميم. رجفة قلق عزين عالبي الكريم، هيدا وفا روح الشعور من الصميم. لكن الرجفة الثانية بماضي قديم، لكن الرجفة الثانية بماضي قديم، فرعون جسدها بعصر موسى الكليم. واليوم نحنا رجال هالعصر العظيم، لم نرجف ولم نرقص بشكل الحريم، من زلزل عروش الملوك الفاسد بإيمان ثابت عالصراط المستقيم. إيمان ثابت على الصراط المستقيم. إيمان ثابت على الصراط المستقيم. لكن الرجف الثاني بماضي قديم. فرعون جسدها بعصر موسى الكليم، واليوم نحن رجال هالعصر العظيم، لم نرجف ولم نرقص بشكل الحريم، من زلزل عروش الملوك الفاسد بإيمان ثابت على الصراط المستقيم. إيمان ثابت على الصراط المستقيم. إيمان ثابت على الصراط المستقيم. برجفي وثبات الفكر بالتاني انقطر. الله. بس الوحي إلا طليع وما نطر. اسأل النبي اللي دم أخصامه قطر، لو ما رجف له السيف حد وما فطر. مش كل ما شفت الرجف صوبي خطر، بيكون حلم الخوف عبالي خطر. ما في خطر من بحر ثابت ما انشطر، ما هزت الريح ولا شتالك مطر. ولما مواجه من غضبهن يرجفوا، ضلك بعيد وما تقرب على الخطر. ضلك بعيد وما تقرب على الخطر. ضلك بعيد وما تقرب على الخطر. لما مواجه من غضبهم يرجفوا، ضلك بعيد وما تقرب على خطر. ضلك بعيد وما تقرب على خطر. ضلك بعيد وما تقرب على خطر. يا بحر يا بحر كل ما رجفت زمجر واعتلي. طيب. يا بحر كل ما رجفت زمجر واعتلي، تنشوف شو بيطلع بآخر مرحلة. بتبعت إلو عالشط صدفي مهلهلي، بس البقاعك ثابت بيبقى إلي. بتبعت إلو عالشط صدفي مهلهلي، بس البقاعك ثابت بيبقى إلي. وسيدي علي اللي كان سيد المرجلي، ما صار نجم الآخرة والأولي، لو ما الآية تبت بيوم الغدير وجبريل يصرخ لا فتى إلا علي. جبريل يصرخ لا فتى إلا علي. جبريل يصرخ لا فتى إلا علي. وسيدي علي اللي كان سيد المرجلي، ما صار نجم الآخرة والأولي، لو ما الآية ثبت بيوم الغدير وجبريل يصرخ لا فتى إلا علي. جبريل يصرخ لا فتى إلا علي. جبريل يصرخ لا فتى إلا علي. ما أجمل الزهرة بغدير فصولها، ترجف مثل طفلي بغنج مريولها. وعزنوت سيدنا علي الشهدوا لها كمام العباية كان يرجف طولها. ومن شان تعطي صرختك مفعولها وتقول كلمة لفتى عأصولها، بتقولها برجفة شفافك يا نديم، ما رجفة شفافك ما فيك تقولها. شفافك ما فيك تقولها، ما رجفة شفافك ما فيك تقولها. عزنوت. سيدنا علي شهدوا لك نام العباي كان يرجف طولها. الله. ومن شان تعطي صرختك مفعولها وتقول كلمة لفتى عأصولها، بتقولها برجفة شفافك يا نديم، ما رجفة شفافك ما فيك تقولها، ما رجفة شفافك ما فيك تقولها، ما رجفة شفافك ما فيك تقولها. أوف أوف يا رجفة الكلمة على لسان الذكي. الله. يا رجفة الكلمة على لسان الذكي، لو ما انكتبتي على الورق ضاع الحكي. حلو. وآيات الله من علاها مباركة بتثبت وجود الملك والمملكة. وآيات الله من علاها مباركة بتثبت وجود الملك والمملكة. ولبنان يا روح الثبات بمسلكي، مين التقى تراباتك الدم الزكي اللي كان يحكي ويرجف بتمه الكلام. أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة، أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة، أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة. ولبنان لبنان يا روح الثبات بمسلكي. الله. مين التقى تراباتك الدم الزكي اللي كان يحكي ويرجف بتمه الكلام. أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة، أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة، أما المقاوم اللي ثبت بالمعركة. كل شجرة ما بترجف للطيور بتكون مثلك لخضار ولعطور، ويلي سقي لبنان من دمه الغيور الرجفي معه بالحرب كانت عم تثور. المدفع يغني ورجفته تهز الصخور، ورجف الصدى يرقص شجرنا من السرور، وترجف بيارق حزب الله عن النسيم مثل النسيم اللي رقص وراق الزهور. مثل النسيم اللي رقص وراق الزهور، مثل النسيم اللي رقص وراق الزهور. يا قلعة بعلبك مرت فيكي عصور إلا والمجد الله بحزب الله مش فخور. يا حزب الله يا قلعة بعلبك مرت فيك العصور والمجد إلا بحزب الله مش فخور. كل شجرة ما بترقص للطيور بتكون مثلك لخضار ولعطور. يلي سقي لبنان من دمه الغيور الرجفي معه بالحرب كانت عم تصور. المدفع يغني ورقصته ورجفته تهز الصخور، ورجف الصدى يرقص شجرنا من السرور، وترجف بيارق حزب الله عالنسيم مثل النسيم اللي رجف وراق الزهور. مثل النسيم اللي رجف وراق الزهور، مثل النسيم اللي رجف وراق الزهور. أوف أوف. الشجر يلي فلش على الأرض ظله، الشجر يلي فلش على الأرض ظله، بأزهاره اجوا النحلات غلوا. لو ما يثبت شروش القوية الطيور من الكرم بكير ولوا. طيب. ويا لبنان الانت خلقان فيي، يا لبنان الانت خلقان فيي، مثل ما العطر خلق بزر فل، لو ما تكون ثابت على القضية اللي كان مكانه اللي اعتدوا من هون فلوا. يا لبنان الانت خلقان فيي، مثل ما العطر خلق بزر فلو، لو ما تكون ثابت على القضية مكانه اللي اعتدوا من هون فلوا، فلوا عن وطننا الخيبرية. ورجف قلب العميل بجوف دلو، وفلوا الطائرات الحربجية اللي كانوا يرجفوا كل ما يعلوا، ودبابات مركبة الشقية ومدفع كان يرجف عم طلوا، هودي كلهن فلوا سوية، وجبل صافي بقي ثابت محله. يا لبنان الانت خلقان فيي، مثل ما العطر خلق بزر فله، لو ما تكون ثابت على القضية مكانه اللي اعتدوا من هون فلوا، فلوا عن وطننا الخيبرية. ورجف قلب العميل بجوف دلوا، فلوا الطائرات الحربجية اللي كانوا يرجفوا كل ما يعلوا، ودبابات مركبة الشقية ومدفع كان يرجف عم طلوا، هودي كلهن فلوا سوية، وجبل صافي بقي ثابت محله. الله. وانا يا شعر كعبي شاعرية، حجيج الفكر عني ما تخلوا، بيطوفوا حول من الأكثرية، وعلى صخرة ثباتي عم يصلوا. وإذا شفت النجوم الأشبهية برجفة نور ليلي عم يهلوا، ما بدي كون نجمي من عشية، أنا ثابت مثل شمس الطبيعة، ونور بيسطع بهالكون كله. أنا من زودة شعوري الرقيقة، الرجف مكان يتركني دقيقة، برجف مثل زهر المزاري لما تحركوا نسمي طليقة. أنا برجف مثل شلال مي عزمني الليل عالعتمي العميقة، قلي بالحديقة في صبي طلع لي الضو عباب الحديقة، وعلى رجفة بساتين الندية بتوع الشمس عأهون طريقة، وعرجف البحر بتسافر عشية كأنه سريرها وهي العشيقة. وجبل صافي، وجبل صافي بقوة عاملية ثبت كله عجبهاته الدقيقة، حرق بالنار دولي عنصرية وعماها برجف دخان الحريقة. وجبل صافي بقوة عاملية رجف ثبت كله عجبهاته الدقيقة، حرق بالنار دولي عنصرية وعماها برجف دخان الحريقة. الرجفي جدول العيش الهني، الرجفي سنبلي خضراء أنيقة، الرجفي للطفولة المستحية أطهر ما خلق رب الخليقة. وإذا بتهوى الموسيقى العالمية مع الإسراء فرقتنا الصديقة، روح اسأل إيران الغنية بحضارتها وموسيقتها العريقة. الرجف الخالدي، الموسيقى الخالدة من الرجف هي لو ما بترجف الإيد الرشيقة، ولو ما بترجف الريش الطرية، ولو ما بيرجفوا الأوتار كنا لا ريشة ولا أوتار ولا موسيقى.